بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كل سنة وحضراتكم جميعا طيبين وبخير وعيد سعيد عليكم يا رب كده ومبارك عليكم وعلى كل حبايبكم إن شاء الله، وربنا يجعل أيامكم كلها أعياد وفرحة وسعادة وكل حاجة حلوة في الدنيا إن شاء الله. امبارح كان في بطولة الدوري طبعا نهائي بتاع الطايرة للسيدات اللي انتهى طبعا بفوز النادي الأهلي. بعد ما كان كسب امبارح او اول امبارح برضه المباراه الثانيه، وكان الزمالك كسب المباراه الاولى اللي هي من 3 ايام. البطوله دي كبيره قوي، البطوله دي عظيمه قوي، البطوله دي بص يعني والله بجد مش عارف اقول لك ايه، بس البطوله غاليه جدا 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 لابعد الحدود. واحد يقول لي ايه يا عم في ايه يا عم ما تقفرش، ده بطوله طايره السيدات وبتاع وعادي، وقبلها اصلا بنص ساعه الاهلي كان خد كاس مصر برضه على حساب الزمالك في كره اليد للسيدات. قال لك لا اصل الموضوع مش موضوع بطوله، اصل بطوله الطايره اصلا او كره الطايره عامه ما فيش منافسه اصلا فيها، يعني طول عمرنا ما فيش منافسه فيها وبعيد جدا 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 عننا يعني. بس اثبتت حاجات تانية، اثبتت حاجات تانية، واللي يقول لك ان بالنسبه لهم البطوله دي كانت عاديه او ما حدش متابعها، بص العالمي كابتن ميدو بيقول لك اهو، بيقول لك لو كان حد قال لي من 5 سنين ان انت هتقعد ليله العيد تتفرج على مباراه فولي بنات كنت اقول له انت يعني مش هيصدق يعني. فهم لا كانوا متابعينها كويس قوي، وكانوا نفسهم ان هم يفوزوا بيها كويس قوي، وصرفوا فلوس كتير قوي على الفريق ده عشان ياخد بطوله. ما اعرفش ليه بصراحه، يعني حتى لو كانوا خدوا البطوله مش عارف يعني البطوله دي هتزودهم ايه وهتنقصهم ايه مش عارف، بس ايا كان صرفوا كتير قوي على البطوله دي واشتغلوا كتير قوي على البطوله دي، وفي الاخر اتبخر الحلم بتاعهم، اتبخر. ويبين لك عظمه النادي الاهلي ودروس النادي الاهلي وامكانيات النادي الاهلي. فلما تيجي تبص يعني والله العظيم بجد يكفيك لقطه مثلا بيبو كده وهو واقف، وطبعا الكابتن هناء حمزه وهي واقفه جنبه كده، بص والغل والحقد اللي جواها وعماله بتاكل في نفسها، ده بفلوس الدنيا والله العظيم. بنتها برضو مريم مصطفى اللي وقفت عماله تبص على ندى ونظرات حسره ونظرات ما تفهمش، كانت حاجات كتير مشاعر كتير قوي. برضو فريده العسقلاني لما كانت برضو عماله بتصرخ وبتاع، احساس والله العظيم الواحد اللهم لا شماته طبعا يعني، بس احساس حلو، احساس حلو كده انك ايه اللي يخرج من النادي الاهلي لازم يندم، لازم يعرف الفرق. وفي ناس كتير ممكن تقول لك ايه بقى، يعني بعض الزملكاويه اخواتنا طبعا بيقول لك ايه يا عم في ايه، ده احنا في عصر احتراف، وما انت خدت مني وجوست بوش وخدت مني هوج ومش عارف ايه ولولا هم انت ما كنتش كسبته وبتاع. فانا اقول لك ما هو ده الفرق، هو ده الفرق بيني وبينك او بينه وبين اي حد عموما، الموضوع ما يخصكش انت لوحدك والله، بينه وبين اي حد عموما. انا لما جالي جوست بوش وجالي هوج انا خدت بطولات، لما هوج مشي خدت بطولات، جوست بوش لما هيمشي ان شاء الله برضه هاخد بطولات، وهم نجحوا معايا عشان انا ناجح، عشان انا دايما بنجح اي حد. لكن العكس لما حصل، انت خدت اهو كل اللعيبه بتاعت الاهلي في الطايره بتاعت السيدات، عملت ايه؟ ليه ما نجحوش معاك زي ما اوجوست بوش نجح معايا هو وهوج؟ انت فاهم المنطق؟ انا عايزك بس يكون عندك منطق. ما هو ده نفس اللي حصل اهو، انت خدت مني كذا لاعيبه اهوت، وكانوا لاعبات طبعا كان بيتقال عليهم فتيات الذهب، بس للاسف طلعوا كانوا قشره، كانوا مطليين بس كده بميه الذهب واتكشفوا عندك. لكن الفتيات الذهب الحقيقيين فضلوا موجودين عندنا اللي احنا بنشتريهم بعينينا. هو ده الفرق، هو ده الفرق. واحد ممكن يقول لي يا عم ده احتراف وعادي ومش عارف ايه وبتاع، حقك طبعا مليون في المية احتراف، محدش يقدر يقول غير كده، وهم احرار، كل واحد حر، اللي عايز يقعد في الاهلي يقعد، اللي عايز يمشي من الاهلي يمشي، اي حد ليه مطلق الحريه. والاهلي عمره ما بيبكي على لعيبه في اي حته في اي زمن وفي اي وقت، مع اي مجلس اداره ومع اي جمهور مع اي عقليه اي حاجه، الاهلي عمره ما بيقف على اللاعب، عمره ما بيعيط على اللاعب. الاهلي ما بيتمسكش غير باللاعب اللي متمسك بيه بس. طول التاريخ هات لي مره واحده بس الاهلي اتحايل على لاعب كان عايز يمشي من عنده، والامثله كتير قوي، الامثله كتير جدا. وبرضه الناحيه الثانيه الامثله كتير قوي برضه اللي اتحايلوا عليهم وحاولوا يقعدوهم ويقنعوهم ومش عارف ايه، منهم كهربا، منهم مؤمن زكريا، منهم معتز زينو. وبعدين هتبص تلاقي اللعيبه الوحيده اللي راحت من الاهلي للزمالك، هتبص تلاقيهم حاجه من اتنين، يا اما عرضوا عليهم فلوس اعلى، يا اما تمام الاهلي اصلا مش عايزهم، قال له خلاص لا شكرا، زي كابتن حسام حسن قبل كده وابراهيم حسن، زي كابتن عصام الحضري لما مشوا ورجع والاهلي قال له لا مش عايزك خلاص، زي ابراهيم سعيد لما مشاه، زي عبد الله السعيد اللي ما لعبش بس هو راح عشان خاطر فلوس اعلى. لكن هتبص تلاقي العكس اللي بيحصل، كل اللعيبه اللي جت هتبص تلاقيهم كلهم كانوا جايين عشان عايزين يلعبوا في النادي الاهلي، عشان بيحبوا النادي الاهلي، عشان يعني مثلا لما تيجي تتكلم على واحد زي ياسر ابراهيم، واحد كان طول عمره زملكاوي وكان بيكره الاهلي، وكان لاعب في ناشئين الزمالك، وطبعا من ناشئين المنصوره، وراح لعب في ناشئين الزمالك ولعب معاهم دوري 2014 2015، ومع ذلك اول ما اتعرض عليه اهلي وزمالك فضل الاهلي. كهربا فضل الاهلي، مؤمن زكريا فضل الاهلي، محمد صديق وطارق السعيد وقت ما كانوا نجوم في الزمالك فضلوا الاهلي.
اي حد، هم سيبك من اللي هيقولوه بعد كده، انا بتكلم على الفتره اللي هم بيروحوا فيها النادي الاهلي. وبيروح ليه؟ بيروح ليه النادي الاهلي؟ عشان النادي الاهلي عظيم، عشان النادي الاهلي كبير، عشان النادي الاهلي بيكبر اي حد، عشان النادي الاهلي هو الماده الخصبه للنجاح اي حد عايز ينجح. هو ده الفرق. فالاحتراف موجود، انا ما عنديش مشكله خالص، اللي عايز يروح يروح، بس كمان يعني زي ما هو من حقه او هم من حقهم البنات طبعا بتوع الطايره ان هم يروحوا يحترفوا تمام في نادي الزمالك، هم شايفين ان ده الصح من وجهه نظرهم، هم احرار. بس انا كمان من حقي ان انا احفل عليهم، من حقي ان انا اعرفهم حجمهم، من حقي ان انا اعرفهم ان هم خسروا كتير، من حقي ان انا اعرفهم ان هم ما قدروش يعملوا حاجه قدام النادي الاهلي. ده كمان من حقي. ولا هو حقهم واحنا مش حقنا؟ احنا حقنا ان احنا نثبت ان احنا الاعظم، ان احنا الاكبر، ان احنا الاهم. وهم حقهم يروحوا لاي حته، عايز يروح فلوس فلوس، بص الفلوس ماليه الدنيا. والامثله قلنا كتير قبل كده، الامثله كتير قبل كده. فالدرس بتاع امبارح ده كان درس جميل، وبطوله كانت جميله، وبطوله كانت عظيمه، وتحسسك فعلا ان هو ده النادي الاهلي، هو ده الفرق. اللي بيطلع من النادي الاهلي زي ما قلت لك هو حقه، انا ما بقولكش محدش يطلع من النادي الاهلي، اللي عايز يطلع يا مراحل، بس هيرجع في الاخر يتحط في نفس الاختبار بتاع امبارح ده، وياخد نفس الدرس اللي خدوه امبارح ده. والامثله قلت لكم كتير، مش عايزين نفضل نكرر اسماء كتير. رمضان صبحي مثلا راح فين من بعد ما راح الاهلي؟ عمل ايه؟ كسب فلوس كتير ما شاء الله، اللهم بارك يعني، ربنا يزيده. لكن خسر حاجات كتيره جدا، خسر جمهور، خسر بطولات، خسر فلوس برضه على فكره، برضه لانه كان هياخد برضه فلوس في النادي الاهلي، ما كانش هيلعب ببلاش يعني، اللي بيلعب برضه في الاهلي بياخد فلوس، ربنا يزيد الجميع. ففكره انك فزت بالبطوله بتاعت امبارح دي كانت حاجه حلوه، كان احساس حلو، كانت كل حاجه فيها حلوه. فربنا يكتر افراحنا، ويا رب دايما كده مزيد من البطولات. وللاسف يعني فريق الطايره للرجال هم اللي مزعليننا لحد اللحظه ديت، بسبب ان هم خسروا طبعا الدوري قدام الزمالك، ودي البطوله الوحيده اللي الزمالك فاز فيها في جميع العاب الصالات بقى، وبالرجاله بالستات بكله. فدي نعتبرها ذكرى رمضان، ونحاول بقى ان احنا نعوض ان شاء الله في الكاس. وباذن الله انا واثق في رجاله الطايره ان هي ان شاء الله باذنك يا رب هتجيب الكاس ان شاء الله من قدام برضو الزمالك، ويبقى هي البطوله الوحيده اللي راحت مننا السنه دي هي دوري كره الطايره. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.